أهلا بكم إلى نشرة إخبارية مفصلة، والبداية مع أبرز العناوين. عندنا دول ممنوع عليها الحوالات مثل إيران، هذه اليوم التاجر العراقي يستورد كميات كبيرة من عندها. وان نيوز تكشف ما خلف الستار. إيرادات طهران من بغداد السنوية تبلغ 12 مليار دولار. إدارة ترامب بمعاقبة الإيرانيين اتخذت القرار. واشنطن مصممة على جعل استفادة التجارة الشرقية من أموال العراق فقط أصفار. رئيس الوزراء لا يستطيع أن يزور جرف الصخر ولا أي وزير بالدولة العراقية الظاهرة. ليش؟ لأنه الدولة العميقة هي مسيطرة على جرف الصخر ولا تريد لأحد يعني يطلع ما موجود في جرف الصخر. وان نيوز تتقصى الإجراءات. حراك سياسي لحرمان الفصائل من المشاركة بالانتخابات. الشروط الجديدة تتضمن الانسحاب من جرف الصخر والعوجة والعويسات. وظريف يخاطب قادتها: التزموا بأوامر الحكومة تجنبا للضربات.